Chocolat au chocolat. قلت له شنيك شنيك، الله يخليك، اللي عنده شي مرة يزيرها، شنيك الله يخليك. هما يدهشروا يدهشروا. هو يقول لي اسمح لي، قال لي excusez-nous excusez-nous، قال لي ما تفاهمناش. ويقدم لي راسو مسكين، هو فرنساوي من فرنسا، وما سهلاش باش تكون فرنساوي من فرنسا. هو فرنساوي من فرنسا ومرته فرنساويه من فرنسا، وولدهم صغير فرنساوي من خريبكا، رابحينه في شي مسابقه. قدموا لي دري صغير، قلت لي الله يصلح الله يصلح الفرنساويه. قلت له dégraissage dégraissage mon fils، dégraissage mon fils. كنت بعد واقفين في هذا الخلا وانا ندور فيه. قلت له اش بغيتي؟ Qu'est-ce que tu voles؟ ها qu'est-ce que tu voles؟ قال لي je vole le Maroc. قلت له c'est trop tard parce qu'il y a des anciens ministres qui ont volé tout le Maroc. قال لي، قلت له qu'est-ce que tu voles؟ اش بغيتي؟ فين؟ قال لي بغيت نمشي لمراكش. قلت لي الله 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 الله، جبتي عليا بلاد الجدود، شايل لها سبعة رجال، شايل لها سبعة رجال بالفرنساوية، septième arrondissement. وعاوتاني ترجمتها لي بالانجليزية، قلت له شايل لها سبعة رجال، 7 Up 7 Up. وانا نسولو قلت له on dit pas مراكش، اش بغيتي بالضبط؟ قال لي بغيت الكتبيه. اوه، قلت له قول لي la colonne vertébrale de مراكش. وقلت له اسمح لي اسمح لي، حتى لهنا العواشر هادي وانا كنصوم وانت كافر وانا شوية تقريبا جاي لك، ما كاينش فرق كبير بيني وبينك، ما نجاوبكش على كتبيه فين جات لنا بلاد السادات. نمشي نسول على راسي. مشيت للطوموبيل، هزيت التليفون، عيطت للوالده، شافت فيا شفت فيها، لان جاي واحد التليفون غنبداو نشوفو، فتعيط ليا ونشوفك ونعيط لك وتشوفني. ايوا عيطت للوالده، جاوبتني، قلت لها ماما ما تجيش معايا ماما انا ياك مي الله يخليك يا الوالدة، انا تلاقيت مع شي نصارى في الطريق وراهم سولوني على مراكش، والله يجازيك بخير، عيطي الركن بوفتيك وسوليه واش طلعت نصارى حلال ولا حرام. قالت لي ما تقطعش، وقطعت هي. بالوالدين احسانا. عيطت الركن بوفتيك، قالت له سيدي. قال نعم يا سيدتي. قالت له ابني. هو هز الملاسه وبدا يبني، هو مالو كان كيبني وحبسته الجماعة، كيسحب العمالة عيطوا ليه قالوا ليه. قالت له لا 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 والف لا، ابني كويتي saucisse de foie لقد حصل مع النصارى واراد ان يستسولها الاثنى حلالا ام حراما. قال لها لا كانت تسوالك بالظهر يجوز، كان بعد العصر قولي ولدك يدوز. وانا قالت لي سلات الوليدي شتا عند نصراني، قلت له سير توسلي زيدوا لي زيدوا لي، هي متقشيف بالانجليزية I am sorry. ما قدرتش نجاوب. قال لي ولا عافاك بغيت ندي منك شي باروك، يعني عجبتيني. قال لي انت تبارك الله كذا بغيت القراية عندك. قال لي فين كتكونوا؟ قال لي قلت له انا قاري في شي زبالة هنا، قلت له دخلها كنكون غير هنا. قال لي الله يخليك سمعت بلي كنتو تنظموا كاس العالم في 2006. اوه شكون اللي قال لك هذا الشيء النصراني الاخر؟ حنا كان غادي يندم حتى كان كاس، كان غادي يقول يا ليتني كنت جبانيه. اش غنظموا؟ اش غنظموا؟ دابا الدول المتقدمة كيبنيو التيرانات وكيصوبوا ال gazon كيبنيو les hôtels عاد كيدفعوا ملتمس. حنا مصورين التيرانات غير في الكراطن. واش هذه بلاد ولا كابتن مجيد؟ ها؟ قول لي شتي كم نحن كنتمحنوا. تبدي دابا مع دابا الحكومة عندنا باقا شوية كانفه، هذاك الشيء اللي كان وقع فيا ما شافوره وسليمان، هذا الشيء ديال الغشان في المباني. قلت لواحد دابا كيقنفوا، قال لك ودي 2006 باقا بعيدة، غنبداو نبنيو في 2002 يطيح داك الشيء نبانو حنا مزيانينش. بلاتي رخا الله، 2006 باقا بعيدة، 2005 وثلث نبداو نبنيو، 2005 ونص نساليو، 2006 قال القسم نشدو القلالم، دوز 2006 2006 وربع طلق الرق، داز la Coupe du monde تخبطوا تيرانات. ما غاديش نقولوا طاحوا، بالعكس غنسلتوا نقولوا les monuments. ومع ذاك خينا اللي كان كيدير ذاكره المدن مع كمل المغرب، كملوا فلاه، قولوا هاك كيفاش تدور الحركه. يبدا يقول لك اجي اجي صور معايا هنا، فين زلق بوينيني بكري، ميشيل بلاتيني هنا عطاتو كلبه، هذا جي صور هنا، هادشي بكري c'est les monuments، هذا monument، هذا صور صور. هو يقول لي، قال لي excellent. قلت له اذا كتعرفني؟ قلت له انا الوالد ديالي كان كسال. قال ملي قلتي excellent كتعرفني. ووالله لا ديتو شنتيفه من المغرب. احنا في المغرب شو دابا كيفاش نوينا نساعدوا القلب صبت الشتاء. تعرف راه النية في القلوب، كنتمناو من القلوب الكبيرة تعاون القلوب الصغيرة. ضروري ضروري، ما تعرفش كاين. وقال لك المغرب اجمل بلد في العالم، معلوم ضرب مليار وخرج كفالة. كاين ما احسن من هذه البلاد؟ ها يلا كاين اضرب مليار وخرج كفالة. بغيت تعرف المغرب واش زوين؟ ركب في train، ركب في train، ال train اللي كيدوز من les périphériques، كيدوز من مور المدن. ذاك النهار انا غادي لل train ركبت فيه باش نمشي لوجده، عاوتاني من السوء النية ديالي ركب حدايا نصراني، دزنا من مور فاس، الشوك شوك احمر لاصقه فيها الميكا كحلة. قال لي نصراني شنو هذا الشيء؟ قلت لي bébé. واش غنقول ليه شوك؟ قلت لي bébé هي اللي خرجت لي. قلت له فاس une ville de dindes. تاع لينا دابا شحال من مدينة مهمشه في المغرب. شو دابا الرباط، الرباط ديما ديك السلعة عمرهم ما ذكروها، كيجبدوها غير في الاذان. الرباط وسلا صافي سالينا. المغرب اش من بلد العالم مزيان، سير يلاه سير زيد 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 زيد، ما كاينش مشكل. والمسؤولين عندنا حنا في شي شكل يا اخي، عندنا شي مسؤولين كيموتوا على الكوارث. حكومة فرحت في الزنزال ديال الحسيمه، فرحوا قالوا الله غنبانوا خدامين، كلشي طلع الحسيمه، داو كوستيمات كحلين كرطوا، داروا جاي لبسوا كوستيمات وقفوا تبندروا قدام الكاميرا، يقول لا اله الا الله اجركم الله. مشيت للرباط نصور ورقة العسكر، قلت لي، قال لي سير راه كلشي في الحسيمه. شديت car تبعتهم، وصلت تما كنلقى الناس عباد الله مليوحين ديور الريبين، السيد باقي يخصم ويموت، والتلفزيون كيقول له كي جاك الزنزال وليدي؟ ها قول قول كي جاك الزنزال؟ الزنزال جا من اليمين ولا جا من اليسار؟ هذا زنزال ولا النيبت؟ تدوي هم بندرين تماك، الراجل كاين تحت من الانقاض مخشي لتحت، طيح عليه دار، خينا تيقولوا خرج، قال والله ما نخرج. شكون اللي كاين تما؟ قال له كلهم كاينين، خرج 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 خرج، راه كلهم كاينين. قال لي كاين وزير الشغل، قال لي كاين خرج. قال لي كلموا لي، جا عنده قال له خرج يا وليدي خرج خرج، يلا يلا تلا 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 تلا. قال له كاين شكين، كاين علاش نخرجوا؟ كاين شي خديمه واخا تخرجنا ما كايناش، خليني محسوب مع الموتى والورثه، خليني مخشي هنا. قال لنا مصيبة. واحد قال لك لقاو خاون كاميو ديال المنطق هذا عام، قال لي ما خاونوش حقي، هذا كاميو فيه 30 مانطا، ثم 30 عام ما جيتو عندنا، مانطا في العام نصيبي جاني هذاك، ما كنخاونوش حنايا. ولا سميتها الحشيمه. والمسؤولين ديالنا يا اخي شحال كيبغيو يتبندروا، هما déjà زوينين واسمائهم كتحمق. شوف وزير السكنة سميتو حجيره، مش انا غنسكن ولا نرجم الشيطان حجيره. ولا كان وزير السكنة سميتو حجيره، وزير التجهيز نسميه حفيره. ها الشانطي عامر حفره كيتونيا. وزير الصحة سميتو بيد الله، والصحة كلها بيد الله سبحانه وتعالى. هو كياخذ 7 مليون ما فهمتش انا. ملي كيموت ليه شي حد كيقول لك اودي هذاك الشيء بيد الله، داك الشيء بيد الله، وتا لا انا وارثها. هما وزارة الشباب يا اخي كحط على كحط والو. وزير الصيحة، الصيحة هذاك ماشي الصيد، غافس، السي غافس غافس كيبيع في الاخطبوط وكيبيع في داك الشيء، وحنا لا نشوفوا الفوق، حنا لا نشوفوا الاخطبوط دايز من تحت. اصعب وزارة في المغرب عطينا لواحد سهل سهل زعما سهل، وهذاك عقالب، هذاك راه عقالب قويلب مديور لينا باش انت تجي قدام البرلمان وتحتج ويعرفوك وقتاش دزتي واش قلتي وفين كتسكن. خصك لك حلال. وزارة المالية الله يستر يا اخي، المالية راجعه باللور والاقتصاد ناعس على كرشو. يعني ما فهمتش انا هذا، ما فهمتش العلو في الميزانية والهبوط في المعيشة. شحال ديال الوزراء وشحال ديال المناصب؟ علاش مثلا ما يجمعوش الادماج ديال الوزارات؟ مثلا يديروا وزارة في وزارة ويحيدوا عندنا هاد شحال ديال الوزارات، يخليوها 7، يعني كل وحده كتصب في الاخرى يديروهم بجوج. بحال دابا وزارة الصيد يديروها مع وزارة السياحة، حيت لما صيدتيش ما كتشدش l'hôtel، يعني خاص تكون عندهم علاقة بعضياتها. كيقول لها رانا دبرت غنشد l'hôtel مثلا، ونبداو نجيبوا وزارة من برا، مثلا نجيبوا وزير المالية يكون سويسري، حتى لا كان شي حاجة براسو نصراني هذاك ما بسب ليه والو، وحتى ما دار والو والو يجيب لنا فلوسنا. يا كاين شي سميات ديال الوزارة في شكل. السي الوزير الاول صديق ديالنا كنبغيوه حبيب.